Hi guys، شلونكم؟ مرحبا بكم بقناتي مرة ثانية. اليوم أنا راح أشارك وياكم ال skin routine مالتي. طبعا تعرفت على product جديد، ما تتخيلون ايش قد غير حياتي، ومو بس حياتي، حياة هواية ناس. أنا تعرفت على هذا ال product عن طريق ال family doctor مالتي، إنه هي كانت زايرة أمريكا وراحت على conference، تعرفت على ناس هم أصلا يعني دي يشرحون هذا ال product، جايبيه من كوريا لأمريكا. من 2018 إلى حد الآن it's the number one skin care product بكوريا. قد ما سوى هواية شهرة جابوه لأمريكا. طبعا أنا ما حبيت أشاركه وياكم إلى ما بين ما أني أجربه، وصراحة guys، oh my God، صدقوني غير حياتي. بهذا الفيديو راح اشوف لكم شنو هي الاشياء اللي انا استخدمها حتى دا احصل ال amazing results اللي انا دا احصلها حاليا. امسح وجهي، راح اشرح لكم more على هذا ال product. اول شيء راح اشوف لكم اياه بال Incellderm product اللي هو ال cleansing oil. طبعا ال order اللي راح هسه اشوف لكم بيه جدا مهم. ححط شويه. طبعا هذا جدا مفيد للناس اللي تحط مكياج يوميا مثل حالتي. اني هواي احط مكياج، so الشغله اللي يسويها هو مثل ما تشوفون it's an oil base، زيتي، وطبعا من تفركوه بهالطريقه هذه هو دي يشيل كل اشياء وسخه موجوده بمالتكم ال skin. يعني مثلا اللي عنده مكياج جوا بال pores، اللي عنده مثلا ال dead skin. oh my God guys، والله العظيم مدى يعني I'm not exaggerating، بس صدق هذا ال product غير حياتي، ومالتي ال skin صار ما تتخيلون ايش قد ناعم. حتى اسوي هذا ال foam activation راح استخدم شويه من المي ارطب بيها ايدي، وشوفوا هسه شلون راح يتغير، راح يصير مثل عبالك بيه رغوة. أنا رحت لقعدة هي ال family doctor مالتي كانت مسويتها وعزمت بيها هواية ناس، وجابت وحدة تشرح هذا ال product، ومن دا تشرح ال product تقول انه شلون اكو ناس عندها سرطان قامت تستفاد من هذا، واكو رجال وجهه كله مبقع، وبنته خطيه جابت له ال product والتبقع مالته يعني الموجود بمالته ال skin كله تغير. يعني اكو قصص صراحه بهرتني، فقلت خليني اجربه. وصراحه من وقت ما جربته الى حد هسه صدق دا اشوف اكو فرق بوجهي. هسه راح امسحه بقطنه بهالشكل هذا. فهذا كان اول شغله استخدمناها اللي هو ال cleansing oil. ثاني شغله راح نستخدمها اللي هو هذا اللي اسمه Active Cleaning Up Powder. تستخدموه يعني مرة أو مرتين بالأسبوع، مو على طول، okay؟ so راح أحط بإيدي شوية منه بهالطريقة هذه، وراح أحط مي، تشوفون بهالطريقة هذه، تحطوها على وجهكم. Okay، so هسه خلص. Cleanser X هذا اللي راح تستخدموه يوميا، بينما اللي قبل اللي شفت لكم اياه هذا تستخدموه مره او مرتين بالاسبوع، لانه يسوي جدا يعني deep deep cleaning. راح احط شويه من هذا. Oh my God، هواي حطيت. صراحة أنا كلش مرتاحة عليه، لأنه أنا لحد الآن ما شفت product يخلي وجهي بنضارة بهالشكل هذا. يعني هذا المنتج is good على any skin type، يعني اللي بشرته دهنية، اللي بشرته شو اسمه جافة، doesn't matter، على أي بشرة يلا. خلصنا من ال cleanser. Okay، so نظف وجهي بهذا الشكل، يعني ماكو قطرة مكياج. يوم اني سويت طلبية لماما، جبت لها عندهم product more advanced، اعتقد للناس اللي شوي اعمارهم اكبر، وجبت لها مال الشعر، شامبو للشعر. Guys، عندهم اشياء تجنن، يعني عندهم هواية اشياء تقدرون تستفادون من عندها. صراحة I love all their stuff. استخدم ال oil mist. Guys، يعني ريحة غراضهم تجنن. Oh، I love it. كلش تحسوه هيك تنعنش. الشغلة اللي وراها راح استخدم ال calming balancing gel. So هذا هسه حطينا ال calming gel مثل ما تشوفون. راح نحط ال booster. I have to shake it. طبعا هذا ال booster تستخدمه مرتين، هسه وبعدين فد شوية. نحط السيرم مالتهم. نرجع مرة ثانية بال booster. ورا ما خلصنا من ال booster راح نحط ال active cream. صراحة اعتقد هذا اكثر شيء مفضل عندي، الكريم هذا كلش حبيته. احس هو اللي يعني دينعنش وجهي هيجي، دينطيني نضاره. ما ادري، هو صراحة كل ال steps مهمة، بس ما ادري ليش من احط هذا اخر واحد احس يعني احساس غير. ال texture مالته يجنن. واخر شيء راح نحطه هو هذا ال multi stick balm. وهيجي خلصنا ال skin care routine. بس قبل ما اخلص هذا الفيديو اريد اشرح لكم شلون تقدرون تجيبون هذا ال product. لازم تسوون account، ما تقدرون تشتروا راسا. راح احط لكم طبعا الموقع مالتهم وكل معلوماتهم بال description box. بس حتى تقدرون تجيبون المنتج مالتهم لازم تستخدمون ال account number مالتي، راح اعطيكم اياه وراح يكون موجود هنا بهاي الشاشه، وهم راح يكون بال description. لانه انا عشقت المنتج مالتهم فجبت مالتهم ال collagen drinks اللي هم هذولا مثل ما تشوفوهم ورايا. هذول ال collagen drinks مثل الشراب تشربوه. وليش سووه شراب؟ سووه شراب مو حبوب، لانه شراب يتفاعل اقوى واكثر من انه اذا اخذتوها كحبوب. فهذه basically تفيد ال skin مالتكم. طبعا يقولون تقدرون تحطوه ويا smoothies، تقدرون، بس انا صراحة ما احتاج احطه ويا smoothies، انا هيك اشربه بالعاده. فهذا الكولاجين جدا مهم للناس اللي تريد مالتها ال skin يكون على طول so tight وما يترهل بمر السنين، فانصح ان تجيبوه. الشغلة اللي حابة اقول لكم اياها اللي انا حاليا دا استخدمها يوميا وميت عليها، اللي هي مالتهم ال line الثاني اللي اسمه بوتالاب. Guys، هذا يراد له فيديو ثاني احكي على ال hair products مالتهم. Guys، هو هذا ال skin care مالتي. طبعا قبل ما اعوفكم حابة بس اذكر شغله اخيره، يا ريت انتم تقرون على هذا المنتج وتشوفون الاشياء اللي مستخدميها حتى يصنعون ال Insyndrome line. من الاشياء المهمة اللي خلت هذا ال line ينجح اللي هو ورقة البانك بول الموجودة بكوريا. طبعا هاي الورقة ما موجودة باي مكان بالعالم غير بس بكوريا، وماكو اي منتج ثاني يستخدمها. فاذا انتم حابين تقرون عن هذا الشيء راح احط لكم فيديو وراح احط لكم كل المعلومات اللي تحتاجوها بال description box جوا هذا الفيديو، فانتم بكيفكم اقروا وشوفوا، وان شاء الله تحبون مثل ما اني حبيته، لانه يعني صدق غير حياتي. يعني شوفوا ال skin مالتي وهو بنضاره ومنتعش، واني يعني كلش confident انه طالعه قدامكم بالكاميرا بهذا المنظر. I love it، انا obsessed with it. اذا تريدون تسوون طلبية لازم تسوون account، وراح احط لكم ال account number جوا هذا الفيديو. يريد يطلب هذا المنتج لازم يكون ب North America، يعني يا بامريكا يا بكندا، مع الاسف هم ما يوصلون لل Middle East. طريقة عمل الحساب هو تدخلون على ال application وتسوون login، بعدين تنزلون لتحت حتى تسوون create profile، ولما تدخلون تحطون الرقم مالتي حتى تقدرون تخلصون ال profile بهذا الكود. لا تنسون تحطوا لي like وتسووا لي subscribe على قناتي وتسووا لي follow على كل مالتي ال social media platform. I love you guys، وشكرا لمتابعتكم لقناتي، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد عن قريب يا رب. Bye bye.